سدوا الانترنت، وين اروح؟ من احسن وين اروح؟ يلا 15 قوطية بيبسي خلصت، وين اروح؟ يلا هاي شنو؟ ورب هذول النمل غير ورب اوادم، اوادم شنو؟ يعني خوش معدلين، يعني خوش كائنات حية، والله مو احسن من جماعتنا. عليهم كلهم متعاونين ودا يجرونا ما ادري شنو، والله مو احسن من عندنا احنا البشر. والله تجي تقول له بس تعال عاوننا، هاي المبردة دا صعدها فوق، قبل ابن خالتي خابرني بالمستشفى بالطوارئ، انا شو العلاقة بالطوارئ؟ ترى هي مبردة بس صعدها وياها فوق، قلبت الأمة العربية علي. شو ذولا عافوها وشردوا، بقى بس هذا واحد. وهسه كنت امدح بيكم طايحين الحظ عليهم شردوا، لأنه ظنيت ما انت مثل حظي. يلا ها هي لا حد يقول لي ايش قاعد تسوي، ماكو انترنت، ماكو، وين اولي؟ وين اولي يعني؟ وهذول الصراصر.